قولي حاجة بقى، انت بتعملي ايه؟ نعم يا بتعملي ايه بقى؟ قولي لي ايه اللي انت بتوزعيه ده؟ ده بن عشان كنت نازله عيد لك التعبان، وقلت اما ربنا يشفيها ويرضيها راح افرجه في السد البلدي. يعني العجله كانت تعبانه فلما ربنا شفاها كانت الحمد لله بتوزعي من لبنها دلوقتي؟ بتوزع من لبنها. كانت تعبانه عندها ايه؟ كانت عندها دور سخونيه بس الحمد لله يعني خفت والحمد لله. فانت قررت ان انت تيجي اول ايام احتفالات السيد البدوي وتوزعي لبن من لبنها؟ ان شاء الله. عايزة لكي بس عشان تعملي